شوفي لهيك، يا ربي شوفي لهيك بارك. ما يعنينيش. كيف يا مولاتي ما يعنيكش هادشي؟ انا سمعت بلي سهيلة بنت ابي الحكم حيباتو لروحها. شكون شكون شكون؟ سهيلة يا مولاتي، زيدي هبلي زيدي هبلي. هذيك المشيانة عود الشوا الناشف. هي سواسوة اللي ما تجيش ربع في صبعك الصغير. اسمعيني واش نقول لك، روحي برك طلي طلة واحدة. إيه، نطلع ليمن. يا ربي الى البطل، اروحي تشوفيها وجاي وجاي. بصح هذاك الحجاج بابا. وزيد عميو، احنا ما راناش نهضروا على باباك، فهمي هذاك الشاب الشباب اللي راهو يمشي معاه. خلاص شفته شفته. شكون هو؟ هذاك هو العريس. عريس ليمن. عريسك يا مولات اربع ريسان، هبلتينا. وليد عمك هو اولى بيك وانت اولى بيه، قيس هبل بيك وبجمالك. اما خذيه وحطيه في قرعه وحطيه على شعرك 3 شهور، هو لا ما يرقدش الليل غير من حبك. هو قيس وانتي ليلى. بصح بالك. بالك واش دوكا، بالك واش؟ بالك ما تعجبوش la taille تاعي.